Bonjour à tous et bienvenue dans notre chaîne Le Petit Prof 5. Donc, c'est la première vidéo dans ma chaîne. اليوم ان شاء الله غادي نشرح لكم الموديل ديال لا تhermodynamique. كتمنوا تدعمونا. سي لا بروميير فيديو. دونك نبداو نو قبل ما نبداو غنوريكم بعدا كيلكو ريفيرونس اللي غادي نستعملو في هاد الكور ديالنا. دونك غنستعملو thermodynamique بازي ابليكاسيون، كتاب سميتو thermodynamique بازي ابليكاسيون، وكتاب اخر سميتو thermodynamique فوندمون اي ابليكاسيون. هاد الكتب هادو ماشي مهم تشوفوهم باسكو حنا ما غاديش نتعمق بزاف في لا thermodynamique. سكي نوز انتريس هو نعرفوا لي باز ديال thermodynamique، يعني نهتموا غير بالاساسيات ديال thermodynamique. هذا هو المهم. دونك ندخلوا للمعقول. chapitre 1 généralité. دونك هاد الموديل ديال thermodynamique غنقسموه لبزاف ديال لي شابيتر، ماشي بزاف مي واحد لونسومبل ديال لي شابيتر. ونبداو بلو بروميي شابيتر. هاد لو بروميي شابيتر هو عباره عن دي جينيراليتي، كما كنقولوا بالعربيه عموميات. واحد المجموعه من المفاهيم خصنا نعرفوهم ضروري في التhermodynamique باش نزيدو فيه قدام. دونك لو بروميي شابيتر غنقسموه لدو بارتي، جوج ديال الاجزاء، لا بارتي ا et la partie B. Voilà. La première partie A, غادي نشوفوا فيها دي ديفينيسيون. شنو هي thermodynamique، شنو هما لي ديفيرون تيب دو سيستيم، شنو هي ايطا ديال السيستيم، شنو هما لي فاريابل اي فونكسيون ديتا، شنو هما لي سيستيم thermoélastique اي لا ترانسفورماسيون دان سيستيم. كاع هادشي غنشوفوه ان شاء الله في بارتي ا ديال لو بروميي شابيتر ديال thermodynamique. وبالنسبه لي بارتي بي، لا بارتي بي غادي نركزوا على لي زيشونج دينيرجي. غادي نشوفوا لي شونج دو طرافاي اي لي شونج دو شالور. يعني في لا بارتي بي غادي ندرسوا جوست لو طرافاي لا شالور. شنو هو الطرافاي، شنو هي لا شالور. واللعن طرافاي لا شالور سو سون دي زينيرجي، يعني راهم طاقه. طرافاي طاقه ولا شالور طاقه. لا شالور هي الحراره لمن لا يعرفها. دونك نبداو بالتعريف ديال التhermodynamique. شنو هو التhermodynamique؟ خصنا بعدا بيان سور خصنا نفهموا شنو هو التhermodynamique، وعلى الاقل ناخذوا بعدا ناخذوا عليه واحد الفكره باش من هنا لقدام يبان ساهل بعدا تفهم راسك اش كتقرا. دونك غنحلوا بعدا ديك الكلمه ديال لا thermodynamique، نحاول نفهموا بعدا غير العنوان شنو هو لا thermodynamique. لا thermodynamique مشتقه من جوج كلمات، لا تيرمو والديناميك. تيرمو جات من تيرميك، شي حاجه حراريه، ستادير الحراره، وعندنا الديناميك الحركه. يعني هذا العنوان هذا اش كيقول لنا اننا غادي ندرسوا شي حاجه حراره وحركه. من الاخر راك غادي تدرس السيده، غادي تدرس حراره وحركه، شي حاجه فيها الحراره وفيها الحركه. هادشي اللي عطاك العنوان. رجعوا للايامات ديال اللغه العربيه. دونك قالك السي thermodynamique بدا كيبان في السنوات 1820 في البدايه ديال العصر الصناعي. ما عرفتش كيسميوه في داك الثوره الصناعيه وي. بسبب الضروره. علاش بدا كيبان هذا العلم ديال التhermodynamique؟ علاش بداو يهتموا به في هذيك الفتره؟ حيت بداو كيبانوا دي ماشين تيرميك اللي كيحتاجوا هاد لي لوا ديال التhermodynamique. ونعطيكم واحد الاكزامبل اللي غنفيني بيه هاد الباج هادي. الاكزامبل هو المحرك البخاري. وما ادراك ما المحرك البخاري؟ من اوائل ان لم يكن اول محرك اخترع في التاريخ ديال البشريه. دونك المحرك البخاري كيفاش كيخدم؟ المحرك البخاري
شنو هو الاساس ديالو؟ دونك انا تبعوا معايا مزيان باش تفهموني، تاخذوا واحد الفكره على المحرك البخاري كيفاش خدام. دونك يكون عندنا حنا واحد التوربين عنده واحد الزعانف، ياك؟ باش ندورو هذاك التوربين باش يولي عندنا في حركه دائريه، خاصنا شي حاجه اللي نطبقوا على داك التوربين باش يبقى يدور، باش يبقى في حركه دائريه دائمه. اش غنديروا في هذه الحاله؟ خصنا شي حاجه اللي تحرك لينا دوك الزعانف ديال التوربين. فوالا الفكره ديال المحرك البخاري هو اننا غادي نضربوا هذوك الزعانف بالبخار. يعني الا ضربناهم بواحد البخار اللي غادي بواحد السرعه كبيره، يعني مضغوط مزيان، بقينا كنضربوا في دوك الزعانف بالبخار، غادي يدور هذاك التوربين، غادي يولي في حركه دائريه. دونك الا شدينا داك التوربين اللي عنده زعانف وعرضناه لواحد تيار ديال البخار، وبقى داك البخار كيضرب في دوك الزعانف، غيولي المحرك يدور. دونك حنا منين كنجيبو داك البخار؟ بيان سور كنشدو واحد الكميه هائله ديال الماء، وكنقوموا بالتسخين ديالها بواحد درجه الحراره مرتفعه نسبيا. هاد الشيء كيعطينا واحد الكميه ديال البخار، وهذاك البخار كنضغطوه في واحد الانبوب رقيق، وكنعرضو نيشان لهادوك الزعانف ديال التوربين. وملي كيبدا يضرب هذاك البخار في دوك الزعانف ديال التوربين، كيولي التوربين كيدور بواحد السرعه. دونك حصلنا على حركه دائريه انطلاقا من البخار. ولكن البخار منين جا من الماء، والماء كيفاش عطانا البخار؟ بيان سور سخناه. دونك الحراره عندها علاقه، دونك الحراره عندها علاقه بالحركه. هادشي علاش قال لك باش نعرفوا لا غولاسيون اونتر لي فينومين تيرميك اي لي فينومين ديناميك، باش نعرفوا العلاقه ما بين الظواهر الحراريه والظواهر الحركيه. كنتمنى يكون واضح هاد الشيء اللي قلت دابا. دونك ندوزو لا باج سويفونت. قال لك السي التيرموديناميك فيه دو زابروش. كيفاش دو زابروش؟ يعني بحال التيرموديناميك، العلم ديال التيرموديناميك هو براسو كيتقسم لجوج انواع ديال العلوم. بحال كاينه لابروش ماكروسكوبيك، كاينه لابروش ميكروسكوبيك، ونقدروا نقولوا ليها حتى تيرموديناميك ستاتيستيك. سيتادير كاين في العلماء ديال التيرموديناميك اللي كيهتم بالدراسه فقط ديال البريسيون ديال الفوليوم ديال المولاريتي وديال التمبيراتور ديال السيستم. حنا غنشوفوا من بعد شنو هو السيستم. سيستم بحال لحد الان نعطيكم واحد التعريف بسيط ديالو. السيستم هو ديك الحاجه، هو داك الجسم اللي باغي ندرسو الظواهر ديالو. لحد الان نعطيكم واحد التعريف باش تحاولوا تفهموا معايا بعدا غير هاد البارتي هادي. دونك قلنا انه كاينين جوج دراسات، كاينه دراسه ماكروسكوبيك ودراسه ميكروسكوبيك وبيان ستاتيستيك. بالنسبه للماكروسكوبيك كندرسوا دي غروندور اللي هما كبار، بحال بريسيون، فوليوم، مولاريتي، لا تمبيراتور. غندرس سو دي غروندور اللي هما كبار. مي ليتود ميكروسكوبيك باش كتهتم؟ هاد ليتود ميكروسكوبيك بحال قلتي متعمقه بزاف، كتمشي كدرس لينا الذرات، كتمشي تدرس ما داخل السيستم. يعني كتمشي تدرس السرعه ديال هذوك الذرات ديال السيستم ديال الجسم اللي خدامين عليه هنا. كتمشي تدرس لي السرعه ديال الذرات ديالو، التموضع ديال هذوك الذرات فين كاينين. دونك هذه هي الدراسه ميكروسكوبيك وهي لابروش ميكروسكوبيك. اسكو سي كلير؟ دونك ندوزو لا باج سويفونت. دابا غادي نحاولوا نعرفوا شنو هو التعريف ديال ان سيستم. قالك سي le système S est une partie de l'univers à laquelle on porte de l'intérêt. السيستم شنو هو واحد الجزء من الفضاء اللي باغي ندرسو. فوالا نعطيكم اكزامبل. فنجان ديال القهوه كتعتبر سيستم، كاس ديال الاتاي كتعتبر سيستم، التليفون كيتعتبر سيستم،
سحابة كتعتبر سيستم، كرسي كيتعتبر سيستم، يعني اي جسم نقدروا نعتبروه سيستم. مي خصنا هاد السيستم هذا خصو يكون مهم بالنسبه لينا. خصنا ندرسو لي لوا دو لا تيرموديناميك. بالنسبه لي ماشي اي سيستم غادي ندرسو لي سيستم اللي كيخضعوا لي لوا دو لا تيرموديناميك، سيتادير كيخضعوا للقوانين ديال التيرموديناميك. ناخذ باغ اكزومبل قلنا فنجان ديال القهوه ان سيستم، ياك؟ المحيط اللي داير بهذاك السيستم اش كيتسمى؟ ما غاديش نسميوه الكون، حيت الكون داخل فيه حتى داك الفنجان ديال القهوه. غادي نسميوه داك الفضاء المحيط بداك الفنجان ديال القهوه غنسميوه لو ميليو اكستيريور. فوالا. دونك السيستم est constitué d'un grand nombre de particules microscopiques. يعني قالك السيستم كيتكون من واحد المجموعه ديال الذرات وجزيئات وكذا وكذا، لو صغار بزاف، ديليميتي باغ اون سيرفاس. السيستم كيكون محدود بواحد السيرفاس اللي هي فيكس او موبيل، فيكتيف او ريال. يعني ديك السيرفاس تقدر تكون ريال، تقدر تكون فيكتيف، يعني تقدر تكون كتبان، تقدر تكون ما كتبانش. باغ اكزومبل خدنا كاس ديال الماء، السيرفاس ديالو هي الزجاج، دونك راه كيبان. دونك السيرفاس لي ليميت زعما النهايات ديال هذاك السيستم راه كيبانوا. السيرفاس اللي كتفصل لو ميليو اكستيريور ب لو سيستم راه باينه. فوالا. نعطيكم اكزومبل ديال سيرفاس فيكتيف. سيرفاس فيكتيف بحال قلتي سيرفاس افتراضيه، يعني مساحه افتراضيه. نعطيكم مثال. السحابه هي سيستم، نعتبروه سيستم، مي الحدود ديال ديك السحابه شنو هما منطقيا كاع ما كنقدروا نشوفوا الحدود ديال السحابه، ولكن كنقدروا نفترضوا واحد الحدود اللي هما افتراضيين. هذا هو المعنى ديال سيرفاس فيكتيف او ريال، à travers laquelle sont susceptibles de s'effectuer des échanges d'énergie et de matière avec le milieu extérieur. يعني عبر هذيك السيرفاس كيتم التبادل ديال الطاقه والماده مع الميليو اكستيريور. حيت المهم عندنا شنو هو نعرفوا التبادلات اللي كتوقع مع ما بين السيستم والعالم الخارجي. هذا هو المهم عندنا. دونك كنظن بركه لحد الان هذه كوم اون انتروداكسيون. دونك ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ونحاول نكمل لكم على لي تيب دو سيستم ونزيدو نتعمقوا اكثر في لا تيرموديناميك. دونك نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.